السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله غادي نديرو أورثوغراف الوحدة الثانية الأسبوع الأول صفحة رقم 30. العنوان ديال الدرس لي مو انفاريابل. لي مو انفاريابل هي كتعني الكلمات التي لا تتغير، يعني اننا واخا نديرو الجمله في المفرد او في الجمع درناها في المذكر او في المؤنث، فان هذيك الكلمات ما كتبدلهاش الكتابه، يعني الكتابه ديالها كتبقى كيف ما هي. هذوك هما لي مو انفاريابل. غادي نشوفوا هذا الشيء هذا بالتفصيل في هذا الدرس هذا. j'observe et je découvre، ألاحظ واكتشف. عندنا واحد النص اللي مخود من هذاك النص ديال لو ديبار في الصفحه رقم 22. aujourd'hui اليوم je pars en colonie de vacances، يعني هذا النهار انا غادي المخيم الصيفي. et je suis bien content، انا فرحان بزاف. la seule chose qui m'ennuie، الحاجه الوحيده اللي مقلقاني c'est que papa et maman، يعني بابا وماما ont l'air un peu triste، يعني كيظهر عليهم بانهم حزينين شي شويه. c'est sûrement، يعني بالتاكيد parce qu'ils ne sont pas habitués، بالتاكيد لانهم ما متعودينش à rester seul، باش يبقاو بوحديتهم pendant les vacances، باش يبقاو بوحديتهم خلال العطله. نعاودو نقراو النص قراءه اخرى. aujourd'hui je pars en colonie de vacances et je suis bien content. la seule chose qui m'ennuie c'est que papa et maman ont l'air un peu tristes. c'est sûrement parce qu'ils ne sont pas habitués à rester seuls pendant les vacances. ندوزو دابا نجاوبو على الاسئله. فهمنا النص، غادي نجاوبو على الاسئله. la première question: quand le narrateur part-il en colonie de vacances؟ يعني فوقاش لو ناراتور هو الراوي اللي كيحكي لنا هاد القصه، هو هذاك الطفل اللي كيهضر اللي كيقولنا aujourd'hui je pars en colonie de vacances، هو لو ناراتور اللي كيقولنا هاد النهار انا غادي للمخيم الصيفي. هذاك هو لو ناراتور. quand le narrateur part-il en colonie de vacances، فوقاش هذا الراوي هذا غادي للمخيم الصيفي. اذا من خلال النص سي aujourd'hui le narrateur part en colonie de vacances. إذا ممكن نقولوا le narrateur part en colonie de vacances aujourd'hui، ou bien نديرو aujourd'hui le narrateur part en colonie de vacances. اللي بغينا نديرو aujourd'hui، نبداو aujourd'hui. aujourd'hui le narrateur part en colonie de vacances. يعني هذا اليوم هذاك الراوي غادي يمشي للمخيم الصيفي de vacances. point. La deuxième question: quels sentiments ses parents éprouvent-ils؟ يعني شنو هما الاحساس اللي كيحسوا به الوالدين ديالو، يعني ديال هاد لو ناراتور. كيف ما شفنا في النص فاش قال سي كو بابا اي مامون اون لير ان بو تريست، يعني كيبان عليهم بانهم حزينين شي شويه. دونك غادي نكتبوا ils ont l'air، يعني اولا نديرو ses parents ou bien نديرو ils ont l'air اللي بغينا بحال ils ont l'air، يعني هذا il كتعوض ليا les parents ou bien ses parents. ils ont l'air un peu triste. triste نزيدو لها اس. ندوزو la question numéro 3: quels sont les mots du texte utilisés dans tes réponses؟ شنو هما
الكلمات من النص اللي استعملتيهم في الأجوبة ديالك. هنا باغيين يستدرجونا بأننا نقولوا دوك الكلمات اللي ما كيتغيروش باش نوصلوا للقاعدة. اذا في الجواب الاول شنو استعملنا؟ الكلمه اللي هي ما كتغيرش aujourd'hui. يعني هذا aujourd'hui دائما فين ما كانت شي جمله يعني في مفرد او جمع مذكر مؤنث، هذا aujourd'hui ما كتبدلش هذا اليوم. يعني هادو هما الكلمات اللي باغيين يخرجوا منها باننا استعملنا في هذا الجواب الاول استعملنا aujourd'hui. وفي الجواب الثاني استعملنا peu. هاد الكلمه هذه يعني قليلا ما عمرها كتبدل، ما كنزيدوا لها اس، ما كنزيدوا لها او، ما كنزيدوا لها حتى شي حاجه، يعني كتبقى كيف ما هي في جميع الحالات. الكتابه ديالها لا تتغير نهائيا. اذا عندنا aujourd'hui ou peu. comment appelle-t-on ces mots؟ يعني شنو كنسميو هاد الكلمات هادو اللي كتبنا aujourd'hui peu؟ شنو كنسميوهم دي مو انفاريابل. علاش؟ لان ما عمرهم كيتبدلوا الكتابه ديالهم، دائما aujourd'hui دائما في اي جمله كنلقاها بحال هكذايا، ما كتكون زايده لها لا او لا اس لا حتى شي حاجه، يعني كنلقاها دائما هكذايا. و بو حتى هي ما عمرني نلقاها في شي شكل اخر من غير هكايا، ما نزيد لا او ما نزيد لا اس، ما كتغيرش كاع. دونك كومون ابيل سي مو دي مو انفاريابل؟ كنسميوهم دي مو انفاريابل، كنسميوهم كلمات لا تتغير invariable. Deuxième, je manipule et je réfléchis. Je manipule et je réfléchis. Je relève dans le texte استخرج من النص ديال القراءة، من النص القرائي، لو تكست دو ليكتور باج 22 صفحة رقم 22 اللي هو لو ديبار. دوطخ مو انفاريابل، كلمات أخرى لا تتغير. اذا غادي نحاولوا نكتبوا الكلمات اللي كاينه، واخا هما كاينين بزاف، ولكن غادي نشوفوا البلاصه اللي غادي تقدنا هنايا ونكتبوا داكشي اللي قدتنا البلاصه. اذا عندنا بيان، عندنا après، mieux، pendant، عندنا parce que، و très، نكتبوها هنا très، pour، dans، و to، qui. هادو كاملين، هاد الكلمات هادو اللي كنكتبوا دابا كاملين سو سون دي مو انفاريابل، ما كيتبدلوش نهائيا، كيبقاو في هاد الكتابه هادي في جميع الحالات، في جميع الجمل. يعني جمل في المفرد، في الجمع، في المذكر، في المؤنث، ما كيتبدلوش هاد الكتابات هادو، كيبقاو هكذايا. اذا عندنا كي وعندنا كو حتى هي، عندنا كون، avec، وعندنا اي. نزيدو هنايا شي جوج كلمات ولا هذا، نزيدو بارتو، وما مازال الكلمات ولكن غادي على حسب البلاصه. عندنا devant، عندنا loin، صافي بركه نديرو غير هاد الشيء هذا. Bien, بركه صافي. دونك ندوزو لا دوزيام كيسيون. Je classe les mots invariables relevés dans le tableau suivant. غادي نرتبوا هاد الكلمات التي لا تتغير، غادي نرتبوهم في هذا الجدول هذا. الجدول شنو فيه mot qui indique le temps، كلمات التي تشير إلى الزمن. mot qui indique le lieu،
كلمات تشير إلى المكان أو تدل على المكان. مو كي انديك لا مانيير، الكلمات التي تدل على الطريقة. مو كي غولي دو بروبوزيسيون، يعني كلمات اللي كتربط لينا ما بين جوج الجمل او جوج ديال الاقتراحات. غادي نمشيو وحده بوحده. اذا عندي بارتو، هذا يعني في كل مكان، هذه كتعني لي لو ليو، المكان. بارتو كنعني بها في كل مكان. نزيد واحد الوحده، تالمون، حتى هي نزيدوها هنا وصافي. اذا عندي دوفون، هذه كتعني لي يعني امام، حتى هذه كتعني لي لو ليو، نكتبوها هنايا دوفون. لوان حتى هي كتعني لي المكان. تالمون، تالمون بحال تخي، تخي يعني هذه كتدلي على اولا كتعني الطريقه. تالمون تخي. بيان، حتى هذه كتعني لي الطريقه، لا مانيير، بيان. ابري، من بعد، يعني هذا ديال لو طون. ابري انديك لو طون، تدل على الزمن. ميو يعني احسن، حتى هذه كتعني لي الطريقه، لا مانيير، ميو. بوندون، خلال، كتعني لي الوقت. باسكو، باسكو هذه كتربط ليا ما بين جوج ديال الجمل. منين كنقول باسكو لان، كتربط لي ما بين جوج ديال الجمل. باسكو عندي تري، هذه ديال لا مانيير. عندي بور، حتى هذه كتربط لي ما بين جوج ديال الجمل. دون، دون يعني كتعني لي المكان. دون elle va dans la cuisine, je mets mon cahier dans le cartable. طون بكري، هذه كتعني لي الزمان، نديروها هنا. بقات ليا كي وكو، هادو كيربطوا لي ما بين جوج ديال لي بروبوزيسيون، يعني ما بين جوج ديال الجمل. كي وعندي كو. كون هذه كتعني لي الزمان. افيك، حتى هذه افيك و اي كيربطوا لي ما بين جوج ديال لي بروبوزيسيون اولا جوج ديال الجمل. افيك وعندنا اي. ندوزو دابا باش نقراو القاعده. جو روتيان، نقراوها ونفهموها. Je retiens le mot invariable، يعني الكلمة التي لا تتغير est un mot dont l'orthographe، الكلمة يعني اللي الكتابة ديالها ne change jamais، لا تتغير أبدا. يعني الكتابة ديال هادوك لي مو invariable لا تتغير أبدا في جميع الحالات. Il peut indiquer le temps، يعني هاد لي مو انفاريابل يمكن لهم او الكلمه التي لا تتغير يمكنها ان تدل على الزمن. اكزامبل، شنو عندي في هذا الاكزامبل؟ عندنا hier، hier يعني البارح. hier، اذا هاد hier هادي سي ان مو انفاريابل، ما عمرني كنلقى hier مكتوبه بشي طريقه اخرى الا هادي h i e r. hier j'ai pris le train à 17 heures. أو يمكن لها تدلي على لو ليو، المكان. اكزامبل، لو فواياجور، المسافر، a oublié، نسى سا فاليز دون لا غروند سال، نسى الحقيبة ديالو في القاعة الكبيرة. إذا عندي هنايا دون، هذا سي ان مو انفاريابل كي انديك لو ليو، كيدل على المكان. ما عمرني كنلقى دون بشي طريقة أخرى من غير هذه، في جميع الجمل كنلقى دون بحال هكايا. اولا يمكن له يدلي على لا مانيير، الطريقه، لا مانيير. اكزامبل، elle monte les escaliers doucement،
يعني الطريقه باش اللي كتطلع بها الدرج شنو هي؟ دوسمون، ببطء، يعني انها تصعد الدرج ببطء، يعني كتطلع في الدرج ببطء. هاد دوسمون هذا سي ان مو كي انديك لا مانيير، ان مو انفاريابل كي انديك لا مانيير، يعني واحد الكلمه اللي هي ما كتغيرش وكتدلي على الطريقه اللي هي كتطلع بها في الدرج. Certains mots invariables permettent de relier deux propositions. يعني بعض الكلمات التي لا تتغير تمكن من ربط يعني جملتين أو اقتراحين. exemple عندي مثال: nous prenons le train، حنا كناخدو القطار parce qu'il est rapide. إذا هنايا عندي parce que شنو كتربط ليا ما بين nous prenons le train وما بين il est rapide، يعني هاد parce que il permet de relier deux propositions. الأولى nous prenons le train، حنا كناخدو القطار، والثانية il est rapide ربطات ليا ما بيناتهم، حنا كناخدو القطار لأنه سريع، يعني هاد parce que كتعني لي لأنه سريع. إذن هكذا كنكونوا سالينا الصفحة ديالنا رقم 30. شكرا جزيلا على المتابعة. إلا عجبكم الفيديو واستفدتوا منه ما تنساوش تشاركوا في القناة إلا كنتم مازال ما شاركتوش، تبارطاجيوه مع الأصدقاء ديالكم. إلى حصة مقبلة وإلى اللقاء.